America's new way of war took shape after the 2009 surge of US forces into Afghanistan. By the end of 2014, President Barack Obama declared America's ground war essentially done, shifting the military's mission to mostly air support and advice for Afghan forces battling the Taliban. At roughly the same time, he authorized a campaign of airstrikes against ISIS targets and in support of allied forces in Iraq and Syria, at an ever-quickening pace over the next 5 years, and as the administration of Mr. Obama gave way to that of Donald J. Trump, American forces executed more than 50,000 airstrikes in Iraq, Syria and Afghanistan. When the wars intensified, the authority to approve strikes was pushed further down the chain of command, even as an overwhelming majority of strikes were carried out in the heat of war, and not planned far in advance. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الدرس حقيقة للقراءة. عندنا مقالة من جريدة نيويورك تايمز. هذه المقالة نتحدث عن مقتطفات من أخبار حتى نحلل الطريقة اللي كتبت بها المقالة، بعض المصطلحات المستخدمة اللي ممكن تفيدك في مجال تعلمك للغة الإنجليزية ودراستك لهذه اللغة الجميلة. من نتحدث عن المقالة طبعا نتحدث عن استخدام الكلمة، نتحدث عن syntax اللي هو تركيب الجملة، نتحدث عن لفظ الكلمة اللي هو phonetics، نتحدث عن use، نتحدث عن الاستخدام، نتحدث عن ال implications مالت الاستخدام، وضمن هذا اكو طبعا هواي مسائل بلاغية موجودة. فالكاتب هنا دا يستخدم بعض المصطلحات اللي هي متقدمة لشرح بعض التفاصيل الخاصة بهذه المقالة. فيبدي يقول over 50,000 airstrikes most not planned in advance. طبعا كتايتل جاذب للانتباه لأنه دا يقول most not planned، يعني الأغلب غير مخطط له. in advance هذه طبعا من نجي نتحدث عن تشكيل وهيكلية تركيب العبارات والجمل، هذه هو prepositional phrase، عبارة حرف جر وكلمة مجرورة، لكن هذه بالفورم بالشكل. بالوظيفة هي adverb، وظيفتها هي adverbial prepositional phrase. America's new way of war. طبعا هنا اللي ينطي صيغة تملك new way of war، وكأنما أمريكا عندها فد طريقة أو method جديدة للوار. took shape، أخذت شكلها. هذا طبعا هنا took shape هنا هو idiomatic expression، أخذ الشكل، لأنه كلمة took shape أي مصطلح أي فعل احنا نسميه phrasal verb تفسير الأركان مالته يختلف عن تفسير المعنى الكلي مالته، يعتبر phrasal verb. فهنا عندك took shape يختلف عن takes the shape اللي هو يأخذ الشكل، بينما هذا يأخذ بمعنى يسلم. هنا تشكل after the 2009 surge of US forces. طبعا ليش دا يستخدم the لأنه دا يتحدث عن نوع محدد من السيرج اللي هو التدفق أو الاندفاع الخاص بالUS forces، قوات الأمريكية into Afghanistan، not in Afghanistan لكن into. فهنا preposition into دال على مكان وتوجه في آن واحد، فنستخدم into مثل ما نقول onto نستخدم into. By the end of 2014, President Barack Obama declared America's ground war. Ground war اللي هي الحرب في المجال، الحرب على الأرض. Essentially done. By the end of 2014 أنهى كل المهام الخاصة بالحرب على الأرض، على أرض الواقع. Essentially done. Shifting the military's mission
to mostly air support. تحويله، فهنا لاحظ كلمة shifting. The military's mission to mostly air support إلى دعم جوي. air support والدعم الجوي. and advice. طبعا لاحظ التوازن، من نتحدث عن الكتابة والقراءة أكو توازن. air support هي nominal phrase، عبارة اسمية. advice هي noun، بالتالي كفورم هي noun، فأكو balance. ما يصير تستخدم فعل واسم، لازم اسم ويا اسم. فشوف هذا الكتابة متوازنة. 4 Afghan forces battling the Taliban. طبعا كلمة battling تختلف عن كلمة fighting. battling إلها مدى أوسع، يعني battle بها أكثر من شكل، في حين كلمة fighting تأخذ شكل محدد في القتال. هنا أيضا كلمة battling تجي بمعنى الصراع، مو فقط القتال face to face، لأن أكو battles تحدث ما وراء الكواليس، ممكن الأشخاص ما يعرفونها، اللي هم خارج أفغانستان. at roughly the same time، يعني هنا كلمة prepositional phrase at roughly at اللي هو preposition roughly the same time. هنا adverb roughly ده يوصف the same time، وكلمة same توصف time. فإحنا عندنا عبارة حرف جر زائد اسم مجرور مضافة إلى صفة، أو صفة مضافة إلى الاسم، فذول بالمحصلة للنهاية كلها توصف كلمة time. فلاحظ من تكتب حاول تركز على إضافة أكبر قدر من الوصف منوعا الكلمات حتى يكون لك وقع أكثر. حاول تكون رسام في رسم صورة ذهنية عند القارئ. هنا يقول لك at roughly the same time. هنا مدى يستخدم مصطلحات دقيقة حتى الكاتب ما يفسر على أنه منحاز، فيقول at roughly the same time. لو قال at exactly the same time ممكن هنا يكون نسبة الانحياز مالته في الكتابة أعلى. لهذا لاحظ أنه المقالات اللي تكتب بواشنطن بوست ونيويورك تايمز تأخذ فترة أطول يلا تنشر حتى يتأكدون من عدم انحيازها لجهة دون الأخرى في الكتاب. he authorized، طبعا هنا الهي هي دالة لاحقة على اسم سابق اللي هو President باراك أوباما. authorized a campaign of airstrikes against ISIS اللي هو Islamic State in Iraq and Syria targets أهداف and in support of allied forces in Iraq and Syria. Now he authorized and in support of allied forces in Iraq and Syria. هذا الأدندم هذا مضافة and in support. هنا عندنا coordination عطف باستخدام الأداة coordinator اللي هو and. تلاحظ احنا فقط بدنا نحلل الاستخدام semantically and syntactically، تركيبة واستخدام الجملة إضافة إلى بعض المعاني الخاصة بها. نستخدم form meaning and use. فهذا أنت حري بك إذا أنت مختص في علم اللغة أنه تبحث عن هذه التفصيلات الدقيقة. نجي at an ever quickening pace. لاحظ هي كلمة pace ممكن واحد يستخدمها مباشرة، لكن الصحف العالمية ما تكتفي بهذا الشيء. واحد لازم يبدع في استخدام الكلمة وإضافة كثير من الوصف اللي هو على شكل حرف جر، ممكن كظرف، ممكن كصفة أو صفات متعددة. at an ever quickening pace over the next 5 years، على مر next 5 years. And as the administration of Mr. Obama gave way to that of Donald Trump. Obama gave way to that. هنا gave way يعني فسحت المجال، أعطت المجال. فهنا gave way هو phrasal verb آخر. لاحظ هنا prevalence أو proclivity أو ميول الصحف إلى استخدام phrasal verbs. فphrasal verbs هي مو فقط تستخدم بطريقة informal، لكن أيضا تستخدم بطريقة formal، ويكون الاستخدام مالها دال على أنه
إمكانيتك في اللغة عالية جدا لدرجة أنه أنت توظفها في كتابة مقالات مثل المقالات اللي تكتب في نيويورك تايمز وفي واشنطن بوست. Now, American forces executed more than 50,000 airstrikes in Iraq, Syria, and Afghanistan. When the wars intensified, عندما اشتدت وطأة الحروب. When the wars intensified. لاحظ أصل الجملة هنا إذا تلاحظها أصل الجملة when the wars intensified, the authority to approve strikes was pushed further down the chain of command, even as an overwhelming majority of strikes were carried out in the heat of war and not planned far in advance. لاحظ هذه الجملة احنا نسميها compound complex، جملة مركبة معقدة. شنو compound complex؟ أصل الجملة هي the authority to approve strikes was pushed اللي هي passive. لاحظ the authority to approve strikes was pushed further down the chain of command, even as an overwhelming majority of strikes were carried out. Passive voice again مبني للمجهول. ليش احنا نلاحظ اكو passive voice مبني للمجهول كثير؟ الصحيفة من نقول هذه الصحيفة دا تكتب بطريقة حيادية مدى توجه تصريحا انه هذا الشخص هو انطى approval strikes. هنا نجد تلاحظوا شلون دا يستخدم passive voice حتى ما يقول الفعل الحقيقي منه. يعني هنا ممكن the US approved strikes and these strikes were pushed further down the chain of command. لا هنا نجد يقول the authority to approve strikes was pushed. then was pushed دفعت أو أجلت by who or by whom further down the chain of command على سلسلة المراجع أو سلسلة القيادات. even as an overwhelming majority الأغلبية الساحقة overwhelming majority of strikes من الضربات were carried out نفذت. لاحظ ماذا يقول US Army carried out، لا were carried out in the heat of war في لب الحرب، في حرارة الحرب. هنا الاستخدام metaphorical استخدام مجازي and not planned far in advance. استخدم far in advance. لاحظ أضاف كلمة far in advance ما قال in advance. فأنت من تكتب أو من تقرأ حري بك أن تنتبه إلى هذه الصفات، لأن الصفات هي الألوان اللي تنطي مخيلتك سعة أكبر على فهم وإدراك المقالة والتفصيل الخاص بها والمعنى الحقيقي لها. هذا تحليل بسيط لربع مقالة كتبت في هذه الصحيفة حبيت أشارككم بها حتى تستفادون من جمالية اللغة واستخدام اللغة والطريقة اللي يكتب بها المقال في نيويورك تايمز أو في واشنطن بوست أو في أي من الصحف العالمية المشهورة. إذا حابين رابط المقال راح أخليه بالوصف. ربي يحفظكم. مدرب اللغة وليد خالد.